هي بنا الى المونديال. اش كيمعنيو بها؟ زعما راه تاهلوا المونديال ولا هما خيمشيو المونديال يشجعوا الفريق ديالهم؟ زعما انا اللي فهمت الفريق الوطني بوحدو بوحدو اللي كيقول هيا بنا الى المونديال. انا المشجعين كيدبروا على الفيزا، يقدروا تيجيو المغرب، غادي يمشيو ميريكان. اللي غادي يشجع هما الجزائريين، الجالية اللي كاينه في ميريكان، اولا هذوك اللي كياخذوا ال social في اوروبا. اما الجزائريين ديالهم هنا الجزائر كيفاش هيا بنا الى المونديال؟ نقولوا عندهم فلوس، الغاز والبترول عندهم فلوس. ماركو روبيو يعطيهم فيزا، اشك في ذلك والله، لا اظن، لا اظن. لا شكون لكم نتوما؟ ماركو روبيو يطبع الفيزا لخوتنا. I don't know. Peace.